هاي شد روحك مليح. السلام عليكم المروكي، اليوم انا جيت spécialement باش نحلبك. تعرف الآلة هذه وشنو؟ على بالي بلي تسمعها في مواقع التواصل بصح ما تعرفهاش. هذه هي العساسة. هايدي هاتشو البيبان هادو منا، هادو يتفتحوا يخرجوا الصواريخ منا. هذه الحديدة هذه هي اللي تبروتيجي الشوفور من ديال مليح. تما sûr ما يتقطع. وهذه الجنود العشرة كي نحكموهم نعلقوهم هنا باش يمشي بهم، باه ندوهم معنا. هذه هي العساسة، ولا jamais شفتها في حياتك هذه هي. Enfin اللي يعرفوا الآلة هذه دوك راهم يضحكوا عليكم.